Wow. هاي صلصة البرياني، هب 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 هب. نجربها وياكم. هاي الشكر، يا حبيبي، مثل العسل. التمن الابيض تاكله ويا مرقة الحمص او كاري الحمص، وهذا البرياني خلي له هاي الصلصة، فد شي تاريخي. ترى هي لازم يسويها شوي محروقة، لازم هي هالشكل اختصاصه. شوفوا الكباب اللي عليه، يا تفضلوا. يا اخي، شنو هذا الفخذ او الكتف؟ يعني هذا مشوي بافران خاصه. تفضل يا حبيبي، تفضل، يلا. شوفوا كمية اللحوم والترتيبات، وجبة صراحة من الخيال.